السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انهيار وبكاء الفنانة الجميلة عفاف شعيب على حال الفنان توفيق عبد الحميد، وده خلال مداخلة تليفونية هنعرف وهنشوف هي قالت ايه بعد نشر صورة ليه مع كلابه، وليه نشر الصورة دي، ويا ترى فعلا الكلام اللي سمعناه ان هو ما بقاش لاقي ياكل علشان ما بقاش بيشتغل. هنشوف حقيقة الامر وكل التفاصيل ورد اشرف زكي كمان بعد الكلام الكتير المتداول على السوشيال ميديا. خلينا نوحد الله في البداية ونصلي على رسولنا عليه أفضل الصلاة والسلام. الفنان الكبير توفيق عبد الحميد نشر صورة ليه مع كلابه. الصورة دي أثارت ضجة كبيرة جدا على كل مواقع التواصل الاجتماعي، خصوصا ان الفنان الكبير توفيق عبد الحميد بقاله فترة طويلة قوي ما بيظهرش في اي افلام ولا مسلسلات ولا حتى في برامج، يعني حتى مش بياخدوه في برامج زي فنانين كتير. طب ايه حكاية انه نشر الصورة دي؟ نشر الصورة ديت بس ليها مغزى معين، وهو ان احيانا الكلاب بتكون احن من ناس كتير موجودة في حياتنا، خصوصا ان هو احتاج في بعض الاوقات لفلوس. طبعا عنده بيت وعنده مسؤوليات، فاحتاج لفلوس وعمل السيارة بتاعته حولها لسيارة اجرة وكان بيشتغل عليها. وانا مش شايفة ان دي حاجة تعيبه ابدا. الناس اللي انتقدته على هذا اعتقد شغلانه شريفه وحلال فما فيهاش اي مشكله، لكنه دلوقتي يا جماعه بيعاني من انزلاق غضروفي، وايضا بيعاني من وجع في رجليه ما بيخليهوش يقدر ولا يقف على رجله ولا اي حاجه. فالطبيعي ان هو محتاج معاش او محتاج حد يشغله في ادوار تليق بيه دلوقتي، لكن للاسف هما متجاهلينه تماما. رد اشرف زكي على الموضوع كان هو المستفز الاكتر، وقال احنا مش هنروح لكل ممثل في بيته نشوفه بيعمل ايه او هو محتاج ايه. احنا دورنا كنقابة لو في اعمال او في حد عنده مشكلة بيجي يقول لنا، لكن هو ما قالناش يعني. طب انا عايز افهم، يعني هو هيروح يشحت هيقول اعطوني فلوس علشان انا مش قادر؟ بصراحة حاجة صعبة قوي. لكن في فنانين وقفوا معاه، وبصراحة وقفوا وقفة جدعة جدا، منهم الفنانة الكبيرة عفاف شعيب اللي دخلت واتكلمت في مداخلة تليفونية وقالت ان احنا كلنا فعلا عند سن معين بنتركن ومحدش بيفتكرنا ولا بأعمال ولا حتى مجرد بالسؤال، يعني ممكن نموت من غير ما حد يعرف عننا حاجة. لكن سيرة الفنان الكبير توفيق عبد الحميد ستظل خالدة لأنه فنان محترم وفنان من جيل محترم. وقالت كمان ان الفن حاليا بقى لناس معينة، الناس اللي معاها فلوس معينة هي اللي بقت تشتغل، لكن الناس او الفنانين الكبار اللي قدموا فن محترم كلهم اتركنوا ومحدش بقى فاكرهم. ايضا هي قالت فيما معناه ولكن بدون توضيح يا جماعة عشان ما تجرحش شعور او كرامة الفنان توفيق عبد الحميد، وقالت ان هي مستعدة تساعد اي فنان ممكن يكون في احتياج او انهم يبقوا مع بعض يعملوا حاجة مع بعض. كل الفنانين الكبار اللي ما بقوش بيشتغلوا في الوقت الحالي زي نظام مساعدات لكل واحد محتاج، لاننا احنا اللي هنفضل مع بعض ونساند بعض. اعتقد ان المفروض ان النقابة يكون ليها دور حاسم في الموضوع ده، لان لما فنان زي الفنان توفيق عبد الحميد يحتاج بيه الامر ان هو عايز يصرف على اهل بيته او عايز حد بس يسأل عليه، فالموضوع صعب قوي. شفنا كمان الفنان الكبير محمد صبحي وهو بيدعم بقوة الفنان توفيق عبد الحميد، وقال ان شاء الله انا اي مسلسلات او اي اعمال هقوم بيها او حد من اللي انا عارفه هيقوم بيها لازم ندخل فيها الفنانين الكبار اللي رسموا علينا فن محترم، اللي دلوقتي فنهم ما بقاش موجود منه. فعلا على فكرة يا جماعة احنا بقينا في زمن او في وسط فني عافن جدا، الا من رحم ربي عشان ما نجمعش كل الناس. لكن دلوقتي ممكن نلاقي عمل ملوش اي لازمة، واللي ماسك العمل او بطل العمل بياخد ملايين على حاجة ملهاش اي ما بتعيش اصلا يعني. نتمنى ليه كل التوفيق، واحنا كلنا بندعمه وبنقف معاه، ومعاه ربنا احن من الدنيا كلها. انا بشكر حضراتكم جدا، سلام عليكم.